الاخوان تبارك الله عليكم، مرحبا بكم معنا فيديو جديد ان شاء الله. اليوم غنتكلموا على لا سونترال لا ديتيكسيون انسوندي. لا سونترال اللي غادي نديروا عليها التيست هي ماك 2، لا سونترال تيليتيك ماك 2. ماك 2 فيها دو زون، كاين ماك 4 ماك 8 اكستونسيف. هادي فيها دو زون، وكل زون عندها كاباسيتي باش نخدموا فيها حتى 32 ديتيكتور بار زون. اما بالنسبه لي بريدو كلاس، لي بريدو كلاس عمر شحال ما بغيتي دير لي بريدو كلاس، لان لي بريدو كلاس ما كيكونسوموش كورون كونسوماسيون في بريدو كلاس، ما كيكونسومي حتى شي حاجه. هو عباره عن واحد كونتاكت سيك، ما فيش لا كارت الكترونيك، ماشي بحال لي ديتيكتور فيهم لي كارت الكترونيك من داخل، يعني كاين كونسوماسيون. ولهذا ما خصناش نديباسيو كثر من 32 ديتيكتور بار زون. بالنسبه للديتيكتور فومي، ديتيكتور فومي عنده واحد لا سيرفاس دو اللي غيكونتروليها تقريبا كتراوح ما بين تقريبا شي 25 متر كاري، يعني 5 على 5. اون فوا ديباسي هاد لا سيرفاس هادي خصك تعمل جوج اولا 3 ولا 4، سا ديبون ديال لا سيرفاس. المهم لا باز هي 25 متر كاري، هادي لا موين، هادي لا موين 25 متر كاري. وبالنسبه للكابلاج اي ستريكتومون كونسيي باش نخدمو بلي كابل انسوندي، ما نخدموش بشي كابل اخر. هذا بور الكابلاج ديال لي ديتيكتور ودي بريدو كلاس، وهذا الكابل هذا حتى هو هذا بور لي سيرين، باش في الاخر ما نصطدموش مع لو كليون في لا ريسيبسيون. الماتريال الي سيرتيفيي او سيرتيفيي او نورم ديال ان 54 24، و السيرتيفيكات ديال الكونفورميتي الي ديسپونيبل في لو سيت بي جي سيكوريتي. تقدروا تيليشارجيوها بكل سهوله باش اون فوا تساليو المارشي ديالكم ديروها في الدوسي. بالنسبه للسيرتيفيكات دو كونفورميتي تمشيو لو سيت بي جي سيكوريتي، تمشيو لي سونترال دانسوندي كما هيدا، نمشيو لانسوندي كونفونسيونيل، نمشيو للسونترال. باغ اكزومبل كليكيو على ماك 2 ونتيليشارجيو السيرتيفيكا. السيرتيفيكا هي هادي وصافي، وكتامبريميها وكديرها في الدوسي ديال الريسيبسيون ديالك وصافي. نعملو التيست على لي ديتيكتور د فومي وعلى ديتيكتور اوبتيك، وغادي نعملو حتى البريدو كلاس، لي بريدو كلاس. المهم بالنسبه لي ديتيكتور د فومي لومبلاسمون ديالهم دائما كيتركبوا في لو بوان بلي هو، يعني في العلو مره، لو بوان اللي هو عالي مره. بالنسبه لي لوكو المحلات كيكونوا مشدودين. اما بالنسبه اذا كان شي هونغار كبير ولا شي ديبو ولا هذا، ما كنستعملوش لي ديتيكتور د فومي، ولكن كنستعملوا لي ديتيكتور د فومي لينيير، كيجيو بحال الشكل ديال لي بارير، ولكن هما كيتسموا لي ديتيكتور لينيير ديال الفومي، كيديتيكتيو لا فومي بحال الشكل لي بارير انفراج اللي كنركبوا في لو سيستيم ديال لانتريزيون بحال ديك الشكل هيداك، ولكن هما سبيسيالمون بور لا ديتيكسيون ديال لا فومي. وغادي نركبوا مع هذا لانديكاتور داكسيون، هذا كيتسمى لانديكاتور داكسيون، لان كاين فرق ما بين لا ديتيكسيون انسوندي كونفونسيونيل و ادريسابل. الفرق بيناتهم هو لادريسابل، كل ديتيكتور كنعطيوه اون ادريس وكنعطيوه ان بتي نو، واحد لوندغوا مثلا بيجا. اذا كل ديتيكتور عنده لادريس ديالو، مثلا لادريس اكس اي زد، وعنده ان بتي نو، واحد لو نو. مثلا هذا الديتيكتور جا في لوندغوا مثلا نقول هنا في لوكال تكنيك. اون فوا كتوقع الديتيكسيون كنلقاو في لا سونترال كيافيشي لنا لو ديتيكتور مثلا اكس اي زد اللي جا لوندغوا ديالو في لوكال تكنيك عاد ديكلونشي، كتكون قضيه سهله. اما بالكونفونسيونيل لا، مثلا عندنا دو زون، عندنا كل زون مثلا فيها 10 ولا 20 ديتيكتور. ملي كتوقع لا ديتيكسيون في واحد لا زون، باش نعرفوا اش من ديتيكتور اللي ديكلونشا كنعرفوه بهذا الانديكاتور داكسيون. هذا كيكون راكب في لاصال من داخل، وهذا كيكون راكب على برا، باش اون فوا كنوقفو في الكولوار هيدا كيبان لنا اش من ديتيكتور اللي ديكلونشا. هذا بالنسبه للديتيكتور فومي. بالنسبه للديتيكتور تيرميك كيديتيكتي لا طومبيراتور، كيديتيكتي الحراره، لا طومبيراتور مثلا 70 80 60 دوغري، سا ديبون ديال لو ديتيكتور.
وسا ديبون ديال لوندغوا فين غادي نركبو. مثلا ركبنا مثلا في لاكويزين ولا في شي لوكال اللي فيه دي ماشين اللي كيسخنوا، هذا ماشي بحال اللي غنركبو فشي لوندغوا اللي هو مثلا ما فيهش الحراره بزاف. وغادي نعملو نشوفو هاد البريو دو كلاص عاود. هاد البريو دو كلاص هذا ما فيهش شي كارت الكترونيك، فيه غير واحد كونتاكت، فيه غير كونتاكت سيك، هذا ما كيكونسومي حتى شي حاجه. ولهذا هذا شحال ما ركبتيه في لازون ما كيتحسبش كاع الكونسوماسيون ديالو، ما كتحسبش. شحال ما عملتي 10 20 30 40 شحال ما عملتي ماشي مشكل. بالنسبه للومبلاسمون ديال لي بري دو كلاص، لي بري دو كلاص كيداروا دائما بلي كولوار او لا بلي زاكسي، المهم يكونوا باينين، يكونوا على بورتي ديال تو الموند. قلنا لا سونطرال هذه اللي غادي نركبوا هي لا سونطرال كونفونسيونيل ماشي ادريسابل، وغادي نشوفوا معها بعد. دابا البارتي ديال الكابلاج و برونشمون. لا سونطرال هي هذه مارك 2. نحيدو هاد بانو ديال لي زانديكاتور. هادو سون دي زانديكاتور هنايا لي ديفو، هذا ديك الساعه نتكلمو عليهم من بعد. نجيو لهاد البارتي ديال الكابلاج. هنايا عندنا لي زون اللي قلنا، لا زون 1 لا زون 2، زون 1 زون 2. هنايا هاد لا سورسي هادي بور لي سيرين، هاد لا سورسي هادي بور لي سيرين، كتبان شي واضحه مزيان. المهم هادو بور لي سيرين. هنايا اون اليمونطاسيون اوكسيليير. هنايا عندنا هادو اللي مهمين، هو هاد الكونتاكت دو رولي. كاين دو رولي، كاين رولي 1 و رولي 2. هذا بور هنايا مكتوبه فاير ريلي، يعني اون كا ديال لانسوندي كي ديكلونشي. هذا كنقدروا نخدموه بديك، نخدموه مع شي اكستراكتور ولا شي الاكستراكتور اللي غيديجاجي لا فيمي وهذا، اولا تحب به شي باب ولا. المهم بور لا كوموند. هذا الرولي هذا بور لا كوموند. وكاين هنايا ان دوزيام رولي، هادي فول ديلي. هذا اون كا دو ديفو، اون كا دو بان دو ديفو تاكتيفي هذا الرولي باش تخدم به شي حاجه عاود. واللي كيعملنا دابا هو هاد لا سورسي، هاد لي زون. المهم هاد لي زون هادو الا لاحظتوا راه كيجيو مع واحد جوج بياسات، هادي وهادي، وكاين هاد لي ريزيستونس هادي، هاد لا ريزيستونس. نتكلموا دابا على هادو هنايا سون دي كوندونساتور. لي كوندونساتور ما سبقليش هضرت عليهم على في ديك البارتي الالكترونيات، بقيت اون روتار. انا على هادشي هذا عملت ديك واحد مجموعه ديال الفيديوهات على الالكترونيات، غير باش نتعرفوا على بعض القطع الالكترونيه. المهم هذا ستان كوندونساتور. هنايا ستان كوندونساتور، او باين الفورما ديالو هنايا باينه. هذا كيتركب باراليل مع لا زون، وهاد الريزيستونس هادي كتركب باراليل مع لي سيرين. هادي ضروريه، الا ما كانتش هادي ما يخدم داكشي السيستيم نورمال. هادي نورمالمون كتركب هيدا البلوس مع البلوس والموان مع الموان باش تشكل هيدا. الا ما كناش غنخدمو مثلا لا زون، مثلا غادي نإليمينيو هاد لا زون ما غنخدموهاش، غنخدمو غير لا زون 2، ضروري ما نشدوها هيدا باش لا سونطرال كتكون دايما كديتيكتي هاد لا فالور ديال ديال الكوندونساتور. الا لاحظتوا هنايا الكاباسيتي ديالها، انا غادي نتيستيها بميتريكس ونشوفوا لا فالور ديالها. نشوفوا لا فالور ديالها باش حتى الا ضاعت نقدروا نعرفوها. نعملوها في الوضعيه ديال الكاباسيتي، ها هي، ونعبروا الكاباسيتي ديالها. الا لاحظتوا هنايا الكاباسيتي ديال الكوندونساتور هي 10 ميكرو فاراد، يعني 10 ميكرو فاراد. اون فوا ضاعتكم هاد البيس هادي، الفو لا رومبلاسي بار ان كوندونساتور بحال هاد الشكل هذا. هاد لي ريزيستونس وهاد لي كاباسيتي كيتسماو بحال دابا هاد ريزيستونس كتسمى ريزيستونس دو فان دو لين، وهذا كيتسمى الكاباسيتي دو فان دو لين اللي كيتسماو الايول اند اوف لاين.
فان دو لين. ندوزو برونشمون كيفاش نبرونشيو الديتيكتور. الوغ بالنسبه للبرونشمون نحيدو واحد الكوندونساتور دو فان دو لين، نبرونشيو لي كابل ديالنا كيما هيدا. انا غنستعمل غير واحد لازون 1. لازون 2 غنخليها خاويه ما فيها والو، ولكن خصني نشدها بهذا الكوندونساتور دو فان دو لين اولا الايول. نبدا نبرونشي لي ديتيكتور. هاد الكوندونساتور دو فان دو لين غادي نعملوه في اخر ديتيكتور اولا بريدو كلاص. اخر موديل اللي غادي نعملو في هاد لازون هادي خصني نبرونشي معاه هذا باش نشد لازون. الا ما شديتش لازون كتبقى لازون اوفيرت، غيديتيكتيها كوم بحال السلك، بحال هاد السلك هذا مقطع، خصني ضروري نشدها. الديتيكتور السوكل ديالو كيجي فيه لونطري وكتجي فيه السورسي، ماشي والديتيكتور الثاني ماشي كيتركب باراليل، لا، ولكن كيتركب لا سورسي بالطريقه الاتيه. السوكل هي هذه السوكل. الا لاحظنا هنايا كاين الان اوت الموا، هذا الموا، والبلوس هنايا الان، هذا هو البلوس وهذا الموا. إذا بلوس والموا مشرك. الموا ديال لونطري هي الموا ديال السورتي، ولكن البلوس ديال لونطري ماشي هو البلوس ديال السورتي، عندها واحد السورتي اخرى. هنا الديتيكتور الاولاني، غادي نخرج من الديتيكتور الثاني. غنخرج من الديتيكتور الثاني. الموا قلنا هو مشروك، هو هذا، ولكن البلوس خصو يخرج من الاوت. الا لاحظتوها هي اوت، هذه هي الاوت سورتي، كيخرج هيدا. كيخرج من الديتيكتور الثاني اولا البريدو كلاس الثاني. كيف ما هيدا، هذا الديتيكتور الاولاني وهذا غيمشي للديتيكتور الثاني اي انسي دو سويت، لا ميم ميثود. نمشي باغ اكزومبل للديتيكتور الثاني اولا نعملو حنايا بريدو كلاس، نعملو بريدو كلاس. اذا هذا غادي يجي هيدا، وياخر غادي يمشي للديتيكتور الثاني. بالنسبه للبريدو كلاس كيجي بهذا الشكل هيدا، حتى هو عنده هنايا 1 و 2 اللي هو البلوس و موان، و 3 و 4 اللي هو سورتي. هادي لونطري وهادي سورتي، يعني غنجيب الكابل وغادي نبرونشيهم في 1 و 2 ريسبكتي بولاريتي، لان هذا بولاريزي فيه بلوس و موان. سيبوزون كو الا افترضنا بلي هذا هو الموديل الاخراني، يعني ما غنزيدوش نركبو شي حاجه في هاد لازون، خصنا ضروري نشدو هاد 3 و 4 نشدوهم بهاد الكوندونساتور ديال فان دو لين. بلوس و موان حتى هو خصنا ريسبكتيو بولاريتي باش ما هذا الا خليتي له بولاريتي غيترتق بحال هيدا. كنشدو لا لين هيدا. الا بغينا نزيدو ان اوتر موديل، نحيدو هذا ونرومبلاسيوه بواحد ديتيكتور. باغ اكزومبل نزيد هنا واحد ديتيكتور الثاني، عاود نخرج من هنايا كيما هيدا، نخرج ب 3 و 4 دايما ريسبكتي البولاريتي. نخرج من هذا
ونمشي باغ اكزومبل لواحد ديتيكتور اخر، عاود نفس الشيء، عاود دايما كندخل في الان وكنخرج في اوت، كندخل في ان الموان والبلوس في الان ان الا كنت غادي نخلي هذا هو الاخراني، غنشد لا زون، غنشد لا زون في الموان نيف ان اوت، هو الموان ان اوت موان، وهذا في الاوت، اوت اللي هو هذا. يجي بهذا الشكل هيدا. اذا هذا هو الديتيكتور الاخراني. الا لاحظتوا ركبنا هذا مورا هذا مورا هذا، هذا هو لو ديغني، هو هذا، وهنا عملنا الكوندونساتور دو فان دو لين. نعمل واحد تيست، نعطيه السيكتور، ولكن قبل ما نعطيه السيكتور بلا لي سيرين، خصني ضروري نشد هاد لي سيرين هادو باش ما يعطينيش ان ديفو، خصني نشد هاد لي سيرين هادو، نشدهم بريزيستونس ديال، ما عرفتش شحال كتجي فيها هاد الريزيستونس هادي، كتجي فيها قهوي حمار، كتجي فيها واقيلا 10 كيلو 10 كيلو. نتيستيوها حتى هي نعبروها باش اون فوا دابا عرفنا نعرفو لا فالور ديالها. إذن هي هادي لا ريزيستونس، بحال اللي قلنا 10 كيلو 10 كيلو اوم. هنايا لقيت غير واحد الريزيستونس، نشدوهم جوج بيهم حتى هادو عاود كيتركبوا ريزيستونس دو فان دو لين. يعني الا ركبتي بزاف ديال سيرين، لا سيرين الاخرانيه خصك تشدها بريزيستونس دو فان دو لين. سينو غاتيك واحد ديفو. هاد الريزيستونس هادي الدور ديالها هي لا سونترال كتيستي لو كابل، الا تقطع كتعمل لك ان ديفو، الا وقع فيه كور سيركوي كتقول لك كتعطيك ان ديفو. يعني هي خصها دائما لا سونترال ديتيكتي لا ريزيستونس دو 10 كيلو اللي كتكون في لافان ديال لا بوكل، لافان ديال لا زون. هيدا نجيب واحد ريزيستونس اخرى ونشدها. هنا ما لقيتش ريزيستونس ديال 10 كيلو، لقيت ريزيستونس ديال 20 كيلو. غنعمل جوج ريزيستونس باراليل باش يعطيوني 10 كيلو. سي يونس عطانا ماتريال ناقص، انا عملت جوج ريزيستونس باراليل باش يعطيوني. انا ريزيستونس باراليل دائما كتقسم على جوج، اذا كانوا بحال كتقسم على جوج، اذا عطاتني 10 كيلو. انا شديت لا زون الاولانيه والثانيه ديال لي سيرين. ريزيستونس 10 كيلو، القيس ديال 20 كيلو، عملت دو باراليل باش عطاوني 10 كيلو. سي يونس عطانا ماتريال ناقص،
لا زون الثانيه ما درت فيها والو، شديتها بالكوندونساتور دو فان دو لين. لا زون الاولانيه درت فيها ان ديتيكتور، موراه ان بري دو كلاص، موراه الديتيكتور الاخراني هو هذا اللي عملت فيه كوندونساتور دو فان دو لين. هنا شديت لا زون. هنا برونشي سيكتور، برونشي السيكتور، نعطيو لاليمونطاسيون، نركبو الفوسيبل. هنايا كاينين سيغتان ديفو، ديك الساعة نتكلمو على هاد لي ديفو اللي غيعطيني. الباتري باقا ماشي مبرونشية، غنعطيها ليه هنايا كيما لاحظتو هي الباتري ديكونيكتي. انا غادي نكونيكتيها ونعملو ريار مومو. صافي لو سيستيم هو اوبيراسيونيل. نكتفيو الاخوان بهذا القدر باش ما يجيش الفيديو طويل وممل، وبقيه الفيديو ان شاء الله غدا ان شاء الله تكون ديسپونيبل. السلام عليكم ورحمه الله.